صدمي، صار فيك تعترف بحبك للكراش بلعبة ببجي الجديدة. تتجوزيني. ومش بس هيك، صار فيك تعمل حفلة زفاف مع منصة العروسين، وبس تخلص حفلة الزفاف بصير فيك تعانقها للعروس. بعدنا ما خلصناش، بعد العرس بتروح على شهر العسل وبصير فيك ترقص مع العروس وتروح انت وياها على مدينة الملاهي. الله يستر يا اخوان ما يضيفوا شغلات اللي ببالي بالكم.